السلام عليكم. اليوم بتاريخ 2016، اليوم أحد. عندنا هذا اليوم المسجي طار من 8 لحد 11:30. هاي اليوم أول فزته مسجي قلمين. هذا لعيونكم، لعيون الجنة. شوف الطير شلون تعبان من الحر. الطير بعد ربع ديل. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف الطير شلون تعبان. هاي من المساج مالاتنا. هاي اليوم أول فزته، مواصفات جميلة. طار طلع 11 دقيقة، ذبت جناح، رقبة دافنة، ما يطبيق، حمام جوا، مطيار بلعيب، منزال بلعيب، كل شي حلو بيه. وهذا امهاته، هذا امهاته مساج قلمين. وابوي الاغبون الاف 16، وام علوسة الاغبونها علوسة، طيرة اسمها علوسة، والابو الاف 16. هذا راح نسميه احنا الاباتشي، هذا الطير الاباتشي. وان شاء الله على التيباس راح نراوي وياكم، راح نظل نتابع وياكم منا لما يبس. وهاي للعلم يعني مو اول بطن، هاي ثالث بطن طير من عندهن بنات البنات من الامهات الكبار. هاي الطيرة والفحل هذه، هذا جي. هذا الابو، هذا الابو يسمونه الاعور. طير شوفوا ربع ديل يوم اللي حره. والسلام عليكم، تمنياتي الموفقية للجميع إن شاء الله.